يا حواء لا توافين آدم ترى يخون. بيهم تعبنا يضيع لو ننطي العيون. لا والله. والزعلين احجن وفهمنين انه ابو جنة قال صار الشغل زين. الله. لو بيدي والقرآن ما خلي رجال. ولك ايش حصلنا منهم غير بس شلة الحال. كم عوذة كم امام رحتي وطلبتي، هسه الرجل مو زين لما نفقتي. يا اخي غسل وطبخ واطفال، غسل وطبخ واطفال هم سهلة قلنا، بس ويا عمتي شلون لو ما عزلنا. مو شت بالتجواد حسبيها امك، لو كون اصيلة وحوط قابل تذمك. لا تزعل انت شبيك، بس نعزل الريد. لو بس وحدنا نصير اطلع لك العيد. طلعي لي خوب العيد وانت بغرفتك، غير المشت شهرين ما مر قذلتك. ما لحق على البيت كل ساعة خطار، ش ما فكر اهتم بيك القى الوقت طار. ان شاء الله قابل هيك من حل الاثنين، يضرب بعض نسوان ما تسوى فلسين. طلقني طلقني. طلقني طلقني، ريد ارتاح والغايب لكم، بس ابني اذني يبقى وياي ما يبقى عندكم. ما طلقك لو موت لو مو رغبتك، اخذ عليك اثنين واخذ غرفتك. كل عقلك انت تريد تاخذ وخليك. شو اسوي؟ سودن. شو اسوي؟ كل عقلك انت تريد تاخذ وخليك، شوية نفط على الراس وبموتي ابليك. بالعكس راح ارتاح، حسبالك اهتم، اخذ عليك اثنين وانت بجهنم.